عليكم حبايب. الكثير من الناس يردون المو زين للشخص الاخر، مثل هذا نشر له مقطع، طبوا له على التعليقات، غلطوا عليه، بس قل له وش مسوي لك؟ غلط عليك مثلا، مسوي المقطع عليك، ما هو مسوي روحه. انت ليش هو يريد يصعد، يريد يتأهل، انت ليش تجي وتخرب عليه؟ بدال ما تشجعه، بدال ما تقول اي والله هذا عراقي وخلي كبار ويصير الناس يعني تعرفه وهاي يصير معروف. انت ليش تجي وتخرب عليه؟ حتى هو بعد ما يصير له واهس بكل مقطع. وثاني شي مال انا هم نشرت مقطع واجاني واحد ظل يغلط وظل يعني يتجاوز بحكي هواي يتجاوز، رديت عليه بالاخير قلت له انا اشكرك حبيبي واشكر اهلك اللي ربوك. هو بعد ما حكى. فانتم ليش تسوون؟ يعني احنا عراقيين.